أزول فلاون، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ واش عندي هنا محبين لجوز الهند؟ اليوم غادي نحضر معكم حلوة بمقادير بسيطة ومكونات سهلة ومتوفره في كل بيت. كنحتاجو كاس ونص ديال الكوك، كذلك كنحتاجو كاس ونص ديال الدقيق، نص كاس ديال دقيق الفينو، ومعلقة كبيرة ديال خميره الحلويات. انا نكهت بسكر الزهر، وانتي اللي عندك فانيلا ديريها. وكنحتاج جوج معالق كبار ديال حليب بودره ونص كاس ديال السكر. كنخلط المكونات مزيان مزيان حتى النواشف يدخلوا في بعضياتهم. وكنزيد له هنا نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال الحليب يكون دافي. غادي نميكسي كلشي، غنخلطهم مزيان، غندخل المكونات في بعضياتهم، ما نعجنش، ما كتحتاجش للدلك مزيان، غير ندخل المكونات في بعضياتهم باش يعطيونا واحد العجين اللي يكون خفيف. من بعد ما تجمعت لي العجين، هنا غندير كويرات وغادي نفندها في الكوك، وغادي نستفها في ال moule ولا الطاوه اللي غتدخل الفران. غادي نخلي بيناتهم واحد المسافة لحقاش غادي يتنفخوا، ما غاديش نبسطها، غنخليها هكا كويرات وهما غادي يهبطوا في الفران، غادي يخمروا غادي يهبطوا في الفران. على فران سخون غادي نحطها في الرف الوسطاني، نشعل عليها من الفوق ومن التحت حوالي 20 دقيقة حتى نشوفوها تحمرات. انا هنا غادي نحضر الحليب المركز في الدار. كنحتاج ليه كاس ديال الحليب powder وكاس ديال السكر سنيده، معلقه ديال الزبدة، وكاس ديال الماء يكون غليان مزيان. غادي نطحنهم في ال mixeur وغادي نحصل على الحليب المركز. انا هنا خليته خفيف، الا بغيتيه ثقيل الحلويات اخرى كطيبيه على النار حتى كيتقال. من مور ما خرجتها من الفران، هذا هو الشكل النهائي ديالها. هنا غادي نسقيها بالحليب المركز المحلى. بغيتي ديري الشيره ديريها، ولكن الاصلية هي بالحليب المركز المحلى. انا درته خفيف باش الحلوة تشرب ليا هاد الحليب هذا. بالنسبة للتزيين فكيبقى اختياري وحسب المتوفر، تقدري تخليها هكا، تقدري تزينيها بال pistache، اللوز، الورد كما درت انا، وهداك الشيء كيبقى لكم. وهذا هو الشكل النهائي ديالها. خليتها تشرب واحد شوية غير لحقاش انا عندي تصوير وكذا، نتوما عارفين المونتاج وكذا. انا خليتها تشرب غير شوية، نتوما خليوها ليلة كاملة حتى تشرب مزيان. غتلقاوها جات خفيفة هشيشه كتذوب في الفم، بمكونات بسيطة اقتصادية. وبالنسبة اللي غيسولوا على هاد الحلوة، هي حلوة سميتها الحلوة الجوزية السودانية من السودان الشقيق. كل مرة كنخطف لكم هكا وصفات من الشرق والغرب نوعوا شوية. هذا ما كان، بسلامه.